أقوى علاج للتخلص من السعال الحاد والكحة وآلام الصدر ونزلات البرد. هاد الوصفة هادي طبيعية 100%، يمكن لكم تعطيوها للوليدات الصغار، كذلك حتى الناس الكبار يمكن لهم يستافدوا من هاد الوصفة هادي. بالنسبة لهاد الوصفة هادي كنحتاجوا لها التين المجفف، أو الشريحة. بالنسبة للشريحة، إلا كانت عندكم الشريحة البلدية ممكن تعملوها، ولا حتى الشريحة الرومية يمكن لكم يعني تعملوها في هاد الوصفة هادي. كناخدو الشريحه وكنغسلوها مزيان بالماء البارد، من بعد كنشفوها مزيان، عاد كنعملوها في هذه الوصفه هذه. كذلك كنحتاجوا الثوم الاحمر. بالنسبه للثوم الاحمر ماشي هذاك الثوم الابيض، لان الثوم الاحمر كيكون غني اكثر من هذاك الابيض. من بعد كناخدو الشريحه من بعد ما غسلناها ونشفناها، كنقسموها على زوج باش كنشوفوا ياك ما فيها من الداخل يعني تسوس، باش ما تفسدش لينا الوصفه. كناخدو المقدار اللي بغينا. بالنسبه لهاد هاد المقدار كتاخدو كميه اللي بغيتو. بالنسبه للكميه كتاخدو الكميه اللي بغيتو وكتوجدوها وكتحتفظوا بها في الثلاجه، راه كتبقى معكم مده وما حدا كتبقى يعني في الثلاجه، راه كتعطي يعني واحد النتيجه اللي هي مزيانه بزاف. بالنسبه لهاد الوصفه راه كتحل يعني في بلاصه المضادات الحيويه، يعني كتعمل في الا خديتو هاد الوصفه هادي، يعني ما يمكنش لكم تاخذوا معها مضادات الحيويه، لانها كتعمل نفس الدور ديال يعني اللي كناخذوها من الصيدليات. كناخذوا الثومه وكنحيدوا لها القشره ديالها. بالنسبه للثومه ما كتغسلوها ما والو، يعني كتزولوا لها فقط القشره ديالها وكنوظفوها يعني في هذه الوصفه هذه. كنقسموا الثومات اللي كيكونوا كبار، قسموهم على زوج باش يلاه كيجيكم يعني في الطياب كيطيبوا قدهم قد الشريحه. كناخذوا هذوك الشريحات اللي غسلنا وفلحناهم من الداخل، كنعمروهم بالثومه اللي كيف قلت لكم. الثومه كتقسموها، يعني ما كتخليوش الثومه غليظه، راه الا كانت غليظه، لاني انا جربتها غليظه وما طابتش ليا. كتقطعوا الثومه على ثلاثه، يعني قسموها على انصاف، عاد عمروا بها الشريحه، يعني راه واضح. انا نوريكم يعني في الصوره راه واضحه. دوك التومات الكبار قسموهم على زوج حتى على ثلاثه باش كنعمروا بهم هذيك الشريحه. كيف قلت لكم الدور ديال الثومه علاش كنقطعوها، حيت باش طيب. الا خليناها هكاك صاينه راه ما كطيبش لينا. من بعد ما كنكونوا تاكدنا من الشريحه باللي من الداخل ديالها راها مزيانه، كنعمروها بهذوك الثومه صافي. يعني الطريقه راها باينه. بالنسبه لهاد الوصفه هذه راها معروفه بزاف، ولكن الاضافات اللي كنضيف عليها لقيت عليها واحد النتيجه زوينه بزاف. وقلت علاش لا ما نتشاركهاش معكم. يعني من بعد ما كنوجد هاد الثومه هادي، كناخذ واحد الاناء اللي كنضيف فيه الماء، نوضع فيه الماء، وكناخذ هاد الكسكاس هذا وكنخليه حتى كيفور مزيان. يعني كنقيس هذيك الثومه كنلقاها ولات بحال الزبده، يعني ولات طيبه مزيان. وضروري كنغطي عليها، يعني غطيو عليها بواحد الغطاء باش ما كتفقدش يعني المواد اللي فيها. وكنخليوها حتى كطيب مزيان. كنأكد عليكم البنات خليوها حتى كطيب مزيان، حتى كتلقاوها يعني طيبه مزيان. عاد كتزولوها من فوق النار كيف قلت لكم. من بعد قبل ما تديوها من فوق النار كنضيفوا عليها الحبه السوداء. بالنسبه للحبه السوداء راها غزاله بزاف للتخلص من السعال، كذلك الكحبه اللي كتكون حاده بالنسبه للوليدات الصغار او الناس الكبار. كيف ما شفتوا كناخذوا الحبه السوداء وكنعمروا هذيك الشريحه. الا بغيتوا تعملوها في وسط هذيك الشريحه ممكن تعملوها في وسطها، كذلك يمكن لكم تعملوها حتى هكا فوقها، راه كتبخر حتى هي مع هذيك الشريحه. يعني الطريقه سهله بزاف، غير تبعوها معايا البنات. الوصفه راها سهله بزاف والنتيجه يعني راه كتعطيكم نتيجه، يعني ما كتبقاوش من الاستعمال الاول النهار الاول كتاخذوها ما كتبقاش فيكم هذيك الكحبه، ولا الا عطيتوها لوليداتكم ما كيبقاوش يكحبوا لكم. هاد الوصفه هذه كتخاد بالليل كاخر حاجه يمكن لينا ناخذوها، كناخذوها بالليل. يعني ماشي ما كنشربوش عليها الماء باش كتعطينا نتيجه. من بعد ما كتكون فارت معايا مزيان، يعني تبخرات مزيان ولات رطبه، هانتوما شوفوا الماء كينقص هذاك الماء. يعني كتعملوا واحد يعني كميه كبيره ديال الماء وكتخليو هذيك الشريحه حتى كطيب مزيان، كتولي كيف قلت لكم رطبه. عاد كتخليوها حتى كتبرد وكتاخذوا واحد القرعه الزاج، يعني ضروري من قرعه الزاج اللي كتكون معقمه. دائما فيما حضرنا، دائما فاش كنبغيو نحضروا الوصفات الطبيعيه اللي كنتناولوا كنعملوا يعني في كنحتفظوا بهم في قنينات ديال الزاج او قرعه ديال الزاج اللي كيكونوا معقمين. من بعد كنستفوا فيهم هذوك الشريحات،
بالنسبه للشريحه راها كي قلت لكم حتى الناس اللي عندهم الشريحه البلديه يمكن لهم يعملوها، راه حتى الشريحه البلديه راها زوينه في هذه الوصفه هذه. يعني ماشي تكون عندكم الشريحه البلديه وتقولوا لا ما غاديش نصاوبوها، بحال الشريحه البلديه ولا الروميه راه كيعطيو تقريبا نفس النتيجه. من بعد ما كنعمر القرعه ديالي مزيان، ضروري تكون القرعه معقمه. كناخذوا كل شيء هذاك الشيء اللي عندنا في الكسكاس كنحتفظوا به في واحد القرعه الزاج، وكناخذوا زيت العود او زيت الزيتون، زيت الزيتون، وكنعمروا على هاد الشريحه كنعمروا عليها بزيت الزيتون. وكنوضع معايا واحد المعلقه ديال الصانوج او الحبه السوداء او حبه البركه. حبه البركه راها غزاله بزاف، الناس اللي كيعانيو من السعال كذلك كتنقي لينا الصدر، وما تخافوش منها، راه ممكن تعطيوها حتى للوليدات الصغار. من بعد كيف قلت لكم كتعمروا عليها بالزيت، زيت الزيتون. كنحاولوا ما نخليوش الفراغات في القرعه باش ما كتفسدش لينا هاد الوصفه هذه، لاننا غرضنا بها باش نحتفظوا بها مده، نبقاو نتناولوها حتى كتسالي. ودائما ما تخليوهاش يعني في مكان من غير الثلاجه، احتفظوا بها في الثلاجه باش ما كتخسرش لكم او ما كتفسدش. كنتمنى البنات تكون الوصفه باينه، يعني الطريقه تكون باينه. بالنسبه لحبات البركه يمكن لكم تعملوا من معلقه حتى لجوج معالق، يعني غير بهذه الطريقه هذه، وكتحتفظوا بها مباشره كتوضعوها في الثلاجه، يعني مباشره تحطوها في الثلاجه ويعني تاخذوها بالليل. من الليل تبداو تاكلوها. كيف ستوجدوها يمكن لكم تبداو تاخذوها. يعني بالنسبه لطريقه الاخذ ديالها كناخذوا اناء كناخذوا فيه شريحه واحده. بالنسبه للناس الكبار كنعطيوهم شريحه، بالنسبه للوليدات الصغار كتعطيوهم غير نصيص في هذيك الشريحه، يعني غير النص من هذيك الشريحه، وكتناولوها بالزيت ديالها. يعني ماشي غير تاخذوها غير بوحديتها، لا خذوها بالزيت ديالها مع الصانوج اللي فيها، باش يعني كتستافدوا من جميع المكونات. وان شاء الله البنات راه هذه الوصفه هذه من المره الاولى ما كتبقاوش باقي فيكم السعال. الوصفه يمكن حتى الناس الكبار يستافدوا منها، لانها كتعطي يعني الطاقه، وكتعطي كذلك الناس اللي عندهم المناعه قليله يمكن لهم يستافدوا من هذه الوصفه هذه. هي كتعزز لنا المناعه. كذلك الناس اللي عندهم يعني مناعتهم قليله، او الناس اللي دغيا كيضربهم البرد، يعني دغيا كيحسوا بالرعشه، او كيحسوا بالصدر ديالهم كيضرهم، او كيحسوا بهذاك السعال او الكحبه. هاد الوصفه هذه راه غتليق لهم. كنتمنى اي وحده كتعرف شي وحده يعني عندها هذا المشكل هذا ديال السعال الحاد تجرب هاد الوصفه ولا تبارطاجيها معها.